السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قرارات مضحكة، بل قرارات كوميدية بصراحة من الاتحاد الكاف، الاتحاد الأفريقي. ما في شيء جديد، أنا حضرته من أرض الملعب. ما أعتقد أني بتابع كأس أفريقيا من أي دولة أخرى بصراحة، إلا إذا أقيمت في المغرب مرة ثانية إن شاء الله. الاتحاد الأفريقي اتحاد مضحك وضعيف بصراحة، قرارات كانت مخيبة للآمال. هارد لك. الاتحاد يطلع لك في تصريح: ما نبغي فضايح كأس أفريقيا في السنغال قبل النسخة الماضية اللي قبلها. الفضايح كانت كثيرة رئيس الاتحاد السنغالي، بس ولكن الصحف العربية ما تناولت الفضايح، خاصة موضوع الليزر اللي على محمد صلاح. 12 ليزر على محمد صلاح، وتم تكريم الشخص اللي حط الليزر على محمد صلاح. رئيس الاتحاد السنغالي مع فوزي لغنا تربطه علاقة كبيرة، ولكن التصريحات الأخيرة لم يوفق أعتقد رئيس الاتحاد السنغالي في هذا الموضوع، خاصة موضوع المغرب والسنغال. وكان هدفه تشويه سمعة البطولة والضغط على المنتخب المغربي، فبالتالي على الاتحاد الأفريقي أن ينصف المنتخب المغربي الذي تضرر من هذه الأحداث التي حدثت داخل الملعب. بعض الشخصيات الرياضية من معلقين أو حتى رياضيين وإعلاميين ينتظرون تهنئة الفيفا والكاف للسنغال. يقول لك لحد الآن متى نشوف التهنئة؟ متى اتحاد الكاف أو الاتحاد الدولي يهني السنغال؟ مستعجلين اخواننا بعض الشخصيات العرب، منهم المعلق أو المراسل أو الإعلام. انتظر شوي، انتظر يعني، انتظر شوي بتكون في تهنئة للسنغال. يعني شيء عجيب يعني. اي والله شيء عجيب صار. عموما لحد الان على فكره الاتحاد الكاف ما هنى السنغال، هذه ما حصلت. شفت مشكله السنغال يوم استضافت كاس افريقيا النسخه اللي قبلها اعتقد. انا عايز بقى اتكلم في النقطه دي. تفضل. النهارده انتوا بتلوموا المغرب على حاجات، وطلع رئيس الاتحاد السنغالي قال بالكلام بالها. نعم. طيب احنا من نسختين كنا في المغرب، ومصر بتلعب نهائي، ومحمد صلاح في وشه الليزر، والجمهور اقتحم الملعب، والجمهور عامل محمد صلاح وكانوا بيباتوا فين؟ المغرب قعدتكم في 5 نجوم، المغرب ادتكم بنية تحتية، المغرب ادتكم 9 استادات، المغرب عملت بطولة ولا أروع. بغض النظر عن النتيجة دي خلاص يعني، دي كرة قدم في الآخر، ممكن أكسب أخسر يعني، لكن ما شاهدناه في نسخة السنغال لا أكثر بكثير مما شاهدناه في نسخة المغرب. عليه أن يشكروا المغرب. اللي حدث في نهائي مصر والسنغال كان وصمة عار على الكرة السنغالية. بعد فوز السنغال على المغرب ظهر الإعلام في الإعلام الرسمي للعالم الآخر يهني السنغال ويقول هذا انتصار الخداع التحكيم للمغرب، والبطولة اللي كلها طبعا مش صحيحة. الإعلام في العالم الآخر هنى السنغال قبل الكاف والفيفا. تخيل، الإعلام في العالم الآخر هنى السنغال قبل الناس، قبل الفيفا وقبل اتحاد الكاف. يقول مبروك للسنغال، ولم يقول هرد لك للمغرب. الإعلام العالم الآخر في حتة تانية، في وادي ثاني، هنى السنغال قبل الفيفا والكاف. إلى اللقاء مشاهدين الكرام. رسالة للجمهور المغربي العزيز قبل غلق هذا الملف: أنت الآن تحضر مباريات الرجاء أو الوداد أو الفتح أو الجيش أو حتى الفرق الثانية، ترفع أعلام دول الثانية. لا والله، ارفع العلم المغربي أو علم ناديك، ترفع العلم خلاص، انتهت الحكاية. واكتشفت الأقنعة وكشف طبعا بعض الأسماء المستعارة اللي نشوفه طبعا في السوشيال ميديا. صح. انتهت موضوع الأعلام والأعلام وإحنا مع الأعلام. لا هم فرحوا بخروج المنتخب المغربي، بخسارة المنتخب المغربي. لا ترفع العلم الآن إلا للدولة المغربية أو المملكة المغربية. كلام سليم. تتفق معي أبو ناصر؟ 100%. اليوم هذا اللي حصل في بعد نهاية البطولة وخلالها راح يوعيهم هذه الفئة من الجمهور، وأن اليوم أنا لازم أدعم الفريق حتى لو ما كان فريقي راح يمثل المغرب، راح أدعم هذا الفريق، وإذا ما دعمته يفضل إني أسكت لكن ما أشجع الفرق الثانية. نعم. خاصة الفرق اللي صراحة صدمنا فيها يعني. مفرعوا بخسارتك ووداعك البطولة. لا تفرح خلاص. قحمت يا أبو حميد، الأمور
الأخرى في الرياضة ما توصل، نعم. تخربها. لا تقحمون أمور أخرى في الرياضة. نعم. خلوا الرياضة تكون نزيهة، بس. منافسة شريفة. أكيد. شجع فيها نعم. منتخبك وناديك. ولا تدخل في أمور هي مو باختصاصك. لا وخلاص اختصاص جهات. انتهت الحكاية. يا المشجع المغربي، ارفع علم بلدك فقط في المدرجات، لا ترفع علام ثانية. هم فرحوا بخروج منتخبك بالأساس وخسارة منتخب، وزعوا الحلويات، وزعوا المكسرات، وزعوا اللوز، وأحيوا الغنة والدبكة على أوتار جميلة.